خوت السلام عليكم. الان ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا واحد ال compte ديالي ديال 1000 كيفاش بديتو في عام واحد وكيفاش جبت به واحد 130 الف دولار، يعني طلع 13 الف دولار، يعني 13 مليون مغربي. غنبداو الاخوان، غندخلوا نشوفوا هاد اللعيبة، هذا ال compte كنا خدامين عليه. معنا ان شاء الله باذن الله في هذه العملية هذه السي الحسن. مرحبا بك السي الحسن. الله يحفظك السي يحيى. ان شاء الله السي الحسن كنتي طلبتي مني باش نقول لك نخدم معاك هاد القضية ديال ال ads كيفاش دايرة ولا استراتيجي. ان شاء الله باذن الله غادي نمشيو معاك دقه دقه. انت اي تساؤل عندك في هذا الشيء اللي خدمته انايا نعطيك استراتيجي ديالي الخاصة وغنشاركوها مع الناس باش الدراري اللي ما عمرهم خدموا ال ads يتعلموا من à zéro ويفهموا de quoi s'agit-il. حنا ما غنعطيهمش كيفاش كيخدم ال ads، ولكن نعطيهم النتائج ديال العام ديال الخدمة، الناس يقدروا يستافدوا منها مع الوقت. ملي يخدم الفيديو ويعاود يخدمو غيولي يفهم de quoi s'agit-il. اول حاجة غنبداوها غنقراو هذا المبيان، هذا المبيان ديال ال ads ديالي. المبيان ديال ال ads ديالي باين، ها انت عندي 1996 ordres، عندي 15.29 في ال ACoS، وعندي في les impressions 4,852,599، وعندي في spend 4778.52. هاد الارقام السي الحسن باش تكون فاهمه، حنا بادين تقريبا انت فهمت في juillet 2024 باش بادين ال ads، رديتي البال، وواقفين في le mois 8. حنا في le mois 8 دابا، متفقين؟ واضحة ياك؟ نعطيك دابا واحد السؤال، علاش بالضبط انا خسرت لك غير هادو؟ كان بامكانه يكونوا محطوطين بزاف د الاشياء هنا، راه كاينه بزاف ديال العمليات هنا تلقاهم هو، ولكن انا اخترت لك غير spend، impression، ACoS، order. سبب باين، اخترت ال order وال ACoS وال impression spend، هادو هما اللي كيبينوا القيمة ديال ال compte، هادو اللي كيبينوا القيمة ديال اللي كيخدم في امازون Merch او اللي كيخدم في ال ads. الا كان كيفهم في ال ads، هاد الاشياء هادو هما اللي كيعطيوه نقدروا نقولوا les indices باش اما يكمل ولا يخوي. اول حاجة غنبداو بها les ordres راه باينين. بالنسبة لل ACoS راه معروف، ال ACoS راه معروفة العملية ال ACoS، يعني ال ACoS الا كان قل من 24 راك رابح، اكثر من 24 راك خاسر. راك عارف هذيك العملية اللي كنت وريتها للدراري و déjà كنت عطيتها لكم في هذاك ال ACoS كيفاش دير تحسبوا الحساب ديالو، راه تلقاوه في واحد الفيديو كنت قديتو قبل من هذا الفيديو اللي قبل، راه درت فيه كيفاش تخدم على ال ACoS وكيفاش دير ال advertiser ديالو وكيفاش تكون رابح فيه. اذا حنا en principe هذا ال ACoS الحسابات ديالو كيفاش كيتحسب، غادي نحاولوا ما امكن خصو يكون قل من 24. الا قل من 24 جبنا التعادل، اكثر من 24 خاسرين. اذا هنا غنخدم معكم في هذا ال compte هذا وفي هذا ال compte ديالي 1000، ولا نشارك معكم التجربة الخاصة ديالي، غنشارك معك السي الحسن ومع الدراري اللي غادي ان شاء الله، اللي خصوصا الدراري عندهم تيرات صغار وما عندهمش مع ال ads خصهم يتعلموا له. وانا كنصح اي واحد الا خدام بال ads في امازون راه كيخربق، غنكونوا واقعيين. صعيب انك تجيب ارقام مهمة بلا ads، لان الوقت تبدلات، ال design ولا ساهل وال compétition كبيرة، ولكن بقى ال ads هو الفارق. غادي نرجعوا revenons à nos moutons. دابا هذا المبيان كيبين كيفاش بديت انا بالتسلسل وكيفاش صعدت الخسائر وكيفاش صعدت في الارباح، وكيفاش انا هذا ال compte هذا وصلت لهذا العدد هذا، وهو هذا 15 دابا هنا نهضروا على ال ACoS. ال ACoS انا 15.99 انا رابح، يعني قل من 24. les impressions كيبانوا الناس ماشي مهم، انا بالنسبة ليا مهم. les impressions كيجعلوا ال compte ديالك، كيجعلوا les ASIN ديالك و les products ديالك كيبانوا بزاف، كل ما بانوا كيطلع لهم ال search energy، ال organic energy، واخا تحيد لهم حتى ال ads كيبقاو خدامين، لان déjà تشافوا بزاف د المرات. en plus ملي كيتباعوا يكون عندهم les reviews راه كيوليو مزيانين والناس spend. هنا حنا دابا شرحنا هذه بالتفصيل لان هي اللي مهمة في هذه العملية، ما ندخلوش حنا في les détails لان كاين اشياء ما عندنا ما نديرو بها. حنا الهدف ديالنا من هذا الفيديو هذا، الهدف ديالنا هو كيفاش t'optimiser، كيفاش t'optimiser. دابا حنا كتشوفوا لنا 15.99، ولكن انا راه ما نخليش هذه الخدمة هذه. ملي عندي ال optimisation انا غنوري لكم مباشرة، تشوفوا ال optimisation، انا غنوريكم ال optimisation كيفاش غادي نخدمها، وغنخدمها واقعيا، ما غاديش نعاود لك انا شي قصة، غنوريها لك في الواقع تشوفها. ما غنعطيكش انا الخدمة غادي تبقى تقاتل معها، لا، انا نعطيك خدمة واجدة كيفاش غدير لها. نرجعوا لهنايا، نحطوا حنا في هذا ال cumul غير داكشي اللي خاصنا، ال budget هادي اللعيبات الحاجات اللي ما عندنا نديروها. ها نجيو نجرو هادو، ما عندنا ما نديرو بهادشي ياك. باش نبينو غير اللي خاصو نحتاجو. عندنا les cells، عندنا les clics، عندنا span، sbc، ordre و sel. بلاتي، خاصنا ال acos هو خصو يبان، هما اللي مهمين عندي. ها هو كيبان ال acos، les cells، l'ordre، sbc، span. ما كيهمناش اللي بقى. حنا ديك الساعة حاله خاصة ديالنا. غادي نجيو حنا لهنايا وغادي نشوفوا حنا كل واحد شنو فيه. اول حاجة غادي نديروها باش نديروا ال optimisation واحد ال compte وعندنا فيه بزاف ديال les compagnies، غنمشيو في هاد les acos، نشوفوا فين عندنا حنايا les acos ديال كل واحد فيهم. راه كاينه شي وحدين تلقى فيهم l'acos محيد، كيبان لك zéro. كاينه zéro، كاينه لسبب واحد، لان انا موقفها، ما خدمتش بها اصلا، ما فيها لا acos لا والو. اما ما فيهاش المبيعات، وقفتها، ما بقاتش خدامه. يعني ملي كتجي تبقى تقلب كتلقى شي وحدين تلقاهم ما فيهم والو، ها تلقى فيها zéro، ما فيها حتى لعبه، ما خدمتش بها. صافي، حنا نديرو هنا ال lifetime، نديرو ال lifetime هنا لكلشي. اولا نبداو، احسن حاجة نبداو حنا في الاول بالشهر اللي فات وعاد نشوفوا last month، يعني كنهضروا على شهر 7 اللي كان كامل نخدموا عليه، وموراها نشوفوا الفيلم ديالو كي داير. ها حنا في شهر 7 تحولنا، كنا هضرنا ال lifetime كان عندنا عدد اخر، دابا ولات عندنا 230 مبيعه، فيه 14.08 وفي 1327.477. علاش انا نخدم على الشهر اللي فات؟ لان كاين des compagnies ما كنتش خدام عليهم اصلا، ما فيهم لا acos لا والو. بحال دابا 4 of July ما نخدمش عليه، نسدو، ديال hot dog غنسدو، عندي ما ندير به في هذه الحالة هذه. هذه l'optimisation هنا تلقى ان ما عندي والو فيه، اذا غنسدو، ما عندي ما ندير به. غنجي لهنايا ال best seller في targeting product، هنا عندي targeting product، عندي 16.8، غنخليه. هذا classic car ما فيه لا مبيعات لا والو، غنوقفو. غنزل هنا، هذه déjà غنوقفها، هذه غنوقفها لان اصلا فيها غير span، ما فيها لا مبيعات لا والو. وهذه غنوقفها، ما فيها والو. وهادو راني déjà موقفهم. دابا انا كنوريكم كيفاش كندير. ديك Mother's Day déjà فات، Cinco de Mayo تا هو داز، ما عندنا ما نديرو به. هادو كاملين خصهم يتحيدوا. هنا غنبداو في اللي عندهم ال acos مزيان. ها هو غنجيو لهنا، راه هنا عندنا ال acos في هذا فيه 16.80، اذا ربحنا فيه غنخليوه. هذا عندنا فيه ال acos هنايا، نزلوا اللي موراه، فيه 2.63، وراه acos مهم. ها هو في biker، تخيل معايا انت عندك مبيعه فيها 0.42، عندك مبيعه وحده، يعني عندك 2.63%، يعني مزيانه. هذا فيه 47.94. هذا واخا تشوفوا killer، هذا كنخليه، نقدر نخليه. علاش؟ هذا داخل عندك اللي تشوف فيه killer، كاتب فيه killer، عرف بلي هذا خدام في استراتيجية الوحش، يعني داخل بزاف ديال المنظومات باش نحارب هذوك ال best seller اللي كنتحارب معاهم انايا. لان في هادشي هذا كاين بعض المرات كنسباندي، كنكون agressif، ولكن فين كنكون agressif؟ ملي يكون عندي ال best seller وكنتحارب مع مجموعة كبيره. دابا في هذا ال killer عندي واحد ال niche خدام فيه شي 10,000 في المنافسه، وحققت فيه تقريبا في شهر واحد تقريبا 644 مبيعه، الشهر اللي موراه 400، وهذا الشهر اللي فات تقريبا نكون درت فيه شي 160، يعني نزلت فيه، ولكن فيه المنافسة كبيرة بزاف. دابا هذا واخا بحال هكا 47.4 نقدر نخليها، ولكن انا بالنسبة لكم نتوما كمبتدئين ولا كناس ما تخدمش بالطريقة اللي كنخدم بها انا. الطريقة اللي كنخدم بها agressif باش عندي اهداف اخرى. حتى الهدف ديالك فايت 24 حيدو، مسحو. انا نخدم معكم بحال اللي خدام راسي. غنحيدو هادو تا هما. هذا اللي نكراه، هذا فيه 11.40، غنخليوه. هي style auto، هذا خدام 11.40، جايب لنا 18 clic وجايب لنا ثلاثة ديال les ordres، عنده 11.40، مزيان. هذا ما جيبنا والو، نسدوه. غتردوا البال كيفاش ملي غنبقى optimiser شنو غيوقع. هذا ما جيب والو، يتسد. هذا ما جيب والو، يتسد. هذا حتى هو يتسد. نزلوا، هذا عنده 13 53، غنخليوه. هذا مسباندينا خمسة، هذا في الانجليز وما جايب لنا والو، غنسدوه. best seller ما جايب لنا والو، ندوزوه. كوبوي تا هو ما زايدش، غنحيدوه. وغنوليو غادي كنوبتيميزيو، اللي لقيناه مهزوز كنحيدوه. هذا ما بايعش، كنحيدوه حتى هوايا. كنجيو new style، هذا 16 33، كنخليوه. وغترد البال شنو غيوقع. هذا Black History déjà داز، غتسدو، normalement راه c'est un event. هذا stage الوحش هو اللي كنت كنهضر لكم عليهم بزاف د المرات. stage الوحش واحد وجوج، هادو غيبقاو. هذا واخا يكون ما بيع والو غنخليه، لان هذا كنكون كنضارب على باش نبقى في واحد المجموعه. في stage الوحش كنستعملو ملي كنكون انا ال best seller، عاد كنستعمل انا stage الوحش. عندك stage الوحش واحد، stage الوحش جوج، و killer واحد و killer جوج. وهذوك اللي كنديروا ال targeting product، هذوك كنخدمهم تقريبا شي كندير شي ستة ديال الكراه، واخا نكون خاسر فيها غنخليها. هنا تشوف 24 فاصلة غنخليها، 5.30 راني رابح. البولوفر هذا غنخليه لانه ديما فيه الربح، هو فيه 6.02، هو يجيب لي خمسة المبيعات، مخليه على خاطرو، كيسباندي 0.27، راه ما زايد والو. هذا غنسدوه، ما عندنا فيه والو. ال Black History déjà قديم داز. يعني ماشي هذا وقته. هادو ال manuel نحيدوهم، خدامين لاش دابا؟ هذا Papa Motard داز الوقت ديالو. Compagnie هادي ما عندها والو. هنا عندنا 15 8، هذه Funny Man نخليوها، هو تجيب لنا 9 المبيعات. هنا Funny Man ثاني عطانا جوج، نخليوه. ننزلو عندنا 27، هذا 27 غادي نحيدوه، 27.84. Father's Day déjà داز، Valentine's Day ما عندنا ما نديرو به، déjà كنت درتو حيدتو. 8 95، هذا ال basketball هو عطانا 8 95 وباقي خدام، خليه. هذا style ما عطينا والو، خاوي، ندوزوه. حنا كنحاول نزرب. هذاك بنو and Fred هذاك كان déjà داز، ما بقاش خدام. Boxing ما عطينا والو، ندوزوه. ما تكونش رايحين مع شي حاجه، اي حاجة ما كتعطيك والو مسح عليا حتى يبقى لك في الاخر غير اللي خدامين. دابا في الاخر بقينا حنايا غير باللي خدامين. غنجيو لهنايا وغادي نمشيو لهاد اللعيبة وغنديرو statut وغنخليوها اللي بقى كيتباع، غير اللي باع لنا، اللي دار اللي حقنا ارقام مهمه. رد البال كيفاش يتبدل ال système، ولات 227 هذه. شوف الاكوس كيفاش ولا، كنا كنهضروا الاكوس ب 14 للفوق ولا قريب ل 15، ولا 13 60، يعني انت ولا عندك مبيعات مزيانه ولا عندك ربح مقال، صافي. وهنايا 536 في spend، في الشهر اللي فات كنت دخلت فيه تقريبا شي 1895 دولار، وهنا بعت غير 227، يعني راه المبيعات كانوا اكثر، كان عندي شي 600 مبيعه والصرف. ولكن خصك تعرف واحد القضيه، ما كيهمنيش انا غير المبيعات، انا كيهمني les impressions. شوف les impressions شحال عندي في شهر، 1,295.483. فهمتي اخي الحسن ولا ما فهمتيش؟ Oui، مليون. واش فهمتي دابا العملية كي دايره؟ Oui. العملية عندها علاقة كيفاش تجيب les impressions بزاف. Les impressions السر ديالهم، انا راه ملي تشوف نتايا ال compte عندي، انا درت l'optimisation ساليتها، دوك اللي ما بايعينش كاملين حيدناهم، هذوك اللي ما بايعينش كلهم حيدناهم، ها هما حيدناهم، اللي ما دايرينش ارقام حيدناهم كلهم. حنا نحيدوهم كاملين وهذيك الساعة نوريوك كيفاش القضية غادي تقعد. نحيدو هادو نحيدوهم، هادو ال motivation حيد عليا هادي، حيد هادو اللي ما فيهم شي اللعيبات تا هما نحيدوهم. هنا عندنا هذا فيه 21، نقدر نخليه واخا هكاك خدام ليا. هذا نحيدو، راه مازال شي وحدين اوبتيميزيوم. هذا مزيان 18 مخير، هذا يتحيد، ما عندي ما ندير به. هذا ندوز، هذا فيه 8 مخير، دموطا ديال هذا biker نحيدو حتى هوايا. نزلو اخي ديالي، هذا يتحيد وهذا يتحيد. كاين شي اشياء خصك تحيد، ما تخليهاش تبقى تحمق مع راسك. هذا 7.60، 11 75 مزيان. شوف نزل، حنا غادي كنزلو، هذا يتحيد، نزلو. هذا global عنده 12 22 مزيان، هذا يتحيد ما فيه والو. ونرجعو حنا دابا من بعد نحيدو، غنوليو نخليو اللي بقى، يبقى لنا غير اللي enabled ياك. شوف رد البال شنو يوقع، حنا ولينا في 13 26. شوف كيفاش نزلنا ال rythme في هاد الخدمة هادي. نسدو هذا ونسدو هذا، هذا نخليوه targeting killer نخليه حتى هو نسدوه، لان ما جبنا لا مبيعات لا والو، حيد عليه. هنا في ال optimisation كيفاش غنوصلوا؟ شوف فين وصلنا في ال optimisation ديالنا. رد البال، هو كلشي عامر، كلشي عامر. شنو ولات؟ ولات عندنا 13 10. شتي كيفاش كتنزل السي حسن؟ اه oui. كل ما نزلت هادي، كل ما نزل هاد الاكوس، كل ما انت راك رابح. وكترد البال 516 لا قارنتيها مع اللي دخلت انا 1896 دولار، يعني 1800 دولار والصرف، يعني انا رابح 1300 دولار في الشهر. بالنسبة لي رابح ال double. لا ما ربحتيش ال double راه ما كتعرفش تخدم ال ads، راه كتخربق. ونكمل لك واحد القضيه، انا كملت الشهر، وصلت le 22 وقف لي ال ads، ما زدتش خسرت، وقفت. والدليل كتلقى انت، شوف كيفاش هبطت شتيها شي في le 27، ها انت في le 29 ما عندي صفر، يعني بالعربية ما بقاش عندي ال ads. 31 راه ما عنديش ال ads، رديتي البال؟ اه وقف spend. وهنا عندي 3 41، وهنا كنزل في spend، رديتي البال ولا ما رديتي البال؟ وهنا كنطلع. يعني اش كندير انا؟ كنبقى نخدم ال ads. ها انت في الاول بحال بادي ب5 9 7 60 5. واش فهمتي كيفاش كنطلع؟ عندي واحد النوع ديال الخدمه، استراتيجية ديالي هو انني ما كنديرش بزاف في الدولار. ملي كتجي تقلب كتقول وي السيد جايب مليون في الاخر. دابا ال ads راه كيكون موقف عندي انا دابا في الساعه، عندي واقف، كيوصل نص الشهر ولا هذاك راه كتلقى ما بقاش عندي ال ads، ما بقاش خدام به في شي شهور الا كان عندي spend بزاف. انت رد البال، انت شوف ال budget، شوف ال budget 1 دولار. تخيل انت 1 دولار تجيب بيه انت les impressions. شوف معايا، 1 دولار تجيب بيه انت ال impression. ها انت شحال 1 دولار تجيب لي انت مثلا؟ انا نشوف شحال les impressions في هذيك 1 دولار. يعني كاين اللي كتلقى عنده، نشوفوها les impressions، نشوفوا les impressions بوحدهم، دوك المبيعات، نشوفوا les impressions. زيد زيد اخي، زيد. دوك. نكونوا حيدناه وقلا. زيد زيد. نزيدو les impressions، oui، impression حيدناها par erreur. Impression مهمه، هي اللي مهمة كاع. خلينا نشوفوا les impressions، نقارنوا حنا les impressions مع، ها انت شوف، تخيل معايا انت حاط لي 1 دولار، نقارنوا حنايا 1 دولار 1800 impressions. اش بالك في هادي؟ 1 دولار 51 impressions، 1 دولار 7407. اش بالك في هادي؟ 1 دولار في النهار 15689. ولكن في ال total، واش هذيك l'impression واش في ال total دولار ولا spend ديتي؟ لا، ماشي spend. دابا هادي تقريبا الشهر كامل، شحال les clics كانوا عندي وشحال كان. دابا راه شهر كنهضروا على شهر، وانا عندي 1 دولار daily، يعني في كل نهار كنخدم مع 1 دولار، ما مخدمش اكثر. 1 دولار في النهار. هذا بديت ب 1 دولار وصلت حتى ل 15. شنو كندير انايا؟ عندي style ديالي، كل ما كان عندي ال ACOS هابط كل ما كنزيد حتى كنوصل لذاك. وملي كتلقى انت مثلا بحال دابا هذا، غتلقى هذا ال best seller ديالي اللي خدام عليه، تلقى فيه 15 دولار ولا 20 دولار، عرفوا بلا انا فيه best seller، عندي ال best seller في الصفحة الاولى، انا الاول اصلا. هذيك الساعة كنولي كن spendi لان خصني نحافظ على بلاصتي. باينة اخي ديالي؟ ها انت عندي هنا 308 و 685، نزلوا اخي 1 دولار 800. راه كترد البال انت، ارقام عندي صغيرة وكيجيبوا impressions كبيره. علاش في نظرك انت؟ علاش؟ علاش اخي ديالي؟ اللعبة كاملة في البيت اللي كتستعملو، ماشي في ال daily. دابا انا كنستعمل في النهار غير 1 دولار في النهار، ولكن البيت كندير انا البيت suggested par Amazon. Amazon مثلا انت تخيل معايا 1 دولار كتلقى انت عندي 0.44. رديتي البال؟ راه زايد في البيت انايا، يعني انا الا جاوني جوج les impressions الثالثة كيوقف، ولكن راه كنكون طلعت les impressions. مع الوقت شنو كيوقع؟ كيوقع انك كيكون عندك les impressions بزاف، بحال اللي نقولوا كيطلع reach لهذاك ال ASIN ديالك وداك ال product ديالك كيبقى يبان. ما يتبانلكش النهار الاول. انا بحال اللي كنخدم progressif، ملي كيبقى يبيع مزيان عاد كنبقى نزيد في الارقام. هذا ال système اللي كنخدم فيه، السير ديال الخدمه، ال optimisation ديال يعني واخا يوقف ال Ads وما يجيبش clic، المهم يطلعوا l'impression ديالو، ياك؟ هذا هو ال défaut اللي كاين، الناس ما كتخدمش عليه. انا كنخدم على l'impression اكثر من اللي كنخدم ال budget. شحال من واحد كنجي كنلقاه حاط في ال budget، سميتو حاط 600 دولار. اش كتخربق تحط 600 دولار صاحبي؟ انت ملي حط 600 دولار امازون غتشوفها ولا؟ وراك اللي كيحطك وكيعطيك les impressions هو البيت اللي حطيتيه، هاد CP، البيت اللي حاطو انت اللي غتخدم به وال placement هما اللي كيحطوك في البلاصه، ماشي شحال حطيتي انت ال budget في daily. ال budget ديالي غير كتوصل له كتوقف ال campagne. هذا هي الخدمة ديالي. دابا خص البيت دابا يمشي مع ال suggestion ديال امازون ولا تكون طالع؟ لا، انا اسمع باش تكون فاهم واحد القضيه. انا كندير واحد الخدمه، كنشوف انا البيت suggéré par Amazon هو اللي كنحطو. انا خدام امازون، اللي كت suggérer هي اللي كنحطو انا بالضبط، ما كنزيد ما كنقص، وكنجرب ومن بعد كندير ال optimisation ديالي كما شتيها قبيلات. كنجرب هذاك الشيء اللي عطاتني امازون، كنعطيها يومين 3 ايام، لان انا داير انا 1 دولار. دابا انا مثلا ندير 1 دولار، 1 دولار ما تهمني في والو، كنخلي داك 1 دولار وكنعطي البيت suggéré par Amazon. واحد الساعة لقيت راسي ربحت، كنزيد فهاد ال budget في النهار، كنزيد فيه على حساب شنو كتعطيني امازون. كتقول لك مثلا 10 دولار، كندير انا داك 10 دولار اللي قالت هي، كنجربوا هذاك النهار، الا خدم لي مزيان. الا شفت راسي غنخسر كنوقفو. باش تكون فاهم شنو كاين، انا الخسائر ما كتحملش فوق 5 دولار 4 دولار، كنشوفها تمشي كنمشي اما كن minimiser. المهم دائما كنمشي مع الرابحه، خصني نكون رابح في ال Ads، لا ما رابحش كنوقفو. هذه الخدمة ديالي، ممكن ما كنرحموش نهائيا. لان علاش؟ انا ما عنديش عندي بزاف ديال les campagnes، ما عنديش campagne وحده، يعني انا وكل niche راه حاطو بوحدو، باش تكون فاهم، diviser pour mieux régner. علاش كتلقاني انت كل niche حاطو بوحدو، واخا يكون فيها جوج تيشيرتات، واخا يكون فيها pièce وحده؟ علاش؟ لان الا مشيتي حطيتيهم مجموعين كيوقع لك واحد المشكل، شي كياخذ من شي، كيولي البيت ديال الغالي هو اللي كيسيطر، وكتولي انت خاسر الفلوس، كتولي عاطي اكبر بيت. لانه ملي كيعطيك suggestion، انا نعطيك مثلا motorcycle فيه البيت طالع كيوصل حتى 1 دولار، 1 دولار virgule 7 مثلا virgule 2، وكتمشي انت مثلا التيشيرت واحد اخر يكون فيه غير 0.3، هو ما غيقول لك، راه يقول لك بين كدا شي وعاد suggérer لك هو في الوسط ديال هذاك 0.8 0.9. انت بالنسبة لك راه خاسر في هذه العمليه، لان علاش؟ تعطيتيه المتناقضات. ولكن لا حطيتي له كل واحد بوحدو تقدر تبيع غير ب 0.17 0.20. فهمتي دابا اللعبة كي دايره؟ فهمت. دابا ال basketball ها انت فيه 0.26 هي mais suggéré امازون، هذا ب 0.30، هذا فيه 0.20، هذا 0.20. ولكن كاين شي وحدين غتلقى 0.17 وكيبيع. ها انت شوف، ها انت بسم الله، كروز في 5 دولار، 0.17، وشوف شحال بايع. شوف 100 مول 0.17 شحال بايع، شوف شحال باع 61 pièce في هذاك الشهر. اش بان لك في هذه اخي ديالي؟ لا، مزيان لا. واش فهمتي ال message ولا ما فهمتيش هاد ال niche؟ فهمت اصاحبي، فهمت. يعني هاد بسم الله، هذا اللي فيه هنا، هاد ال niche فيه تيشيرتات اللي ما غاليينش، ما فيهمش منافسه بزاف. يعني انت ملي كدير ال ads، غير شوية ال ads 0.17 كديبانيك. par contre هاد motorcycle، انت شوف 0.59 ويا ربي بايع لي جوج، شتي؟ يعني كيطلب الثمن. ال motorcycle معروف الثمن مزيود، فهمتيني؟ oui. دابا واش بان لك ال plan كيفاش داير اخي ديالي؟ هذا واحد اخر، ها هو فيه 0.17، ها هو 12. دابا المهم en tout cas، ها حنا ولات عندنا ملي قدينا هاد الخدمة ولات 13.10 في ال ACOS. هذا هو اللي وصلنا له. الا مشينا جمعنا دابا، درنا هذا الشهر هذا كامل، وانا غنوري لكم مجموع ديال العام كامل باش غنساليو هذا الحوار. اخي ياسير، اخي الحسن، انا المهم راه هذاك الشيء اللي علينا قلنا لك، شرحنا لك ما فيه الكفايه. كان عندك شي تساؤل مرحبا. ها ال lifetime غنشوف واش غيتغير هنا. دابا عطينا الشهر، بان لك ال plan كي داير. غنشوف في العام، خدمة العام نفس تقريبا، rythme واحد حافظ عليه شي rythme واحد، 13 38، يعني كنبقى لاعب على 13 13، راه خدامه مخيره. فهمتي دابا اللعبة كي دايرة اخي ديالي؟ oui. واش بان لك دابا انت ال plan كيفاش داير؟ rythme واحد كنبقى محافظ عليه. ها ال ACOS اللي كيعطيك والمسائل ديالها كيفاش داير. خدام مزيان كيبقاو، اللي ما خدامش مزيان كيحيد. صافي، هذا ما كان. نطلبوا من الله عز وجل الخير ونتمنوا اننا نكونوا قدمنا للناس داكشي اللي خاص. بركة علينا، يلا.